ازيكم يا حبايبي طلبة اولى ثانوي عاملين ايه؟ يلا بينا نكمل. النهارده بقى هناخد حاجة مهمة جدا جدا، وهي البرسونال برينومن اللي هي الضمائر الشخصية. طبعا هتقولوا يا هير، هي الضمائر الشخصية كام ضمير والكلام ده؟ كل ده أسئلة انا هجاوب عليها اثناء الشرح. اللي احنا محتاجين نركز فيه بس 3 ضمائر. 3 ضمائر بس، هم اكتر من كده بس احنا محتاجين نركز في 3 ضمائر اللي احنا هناخدهم النهارده. يلا بينا نبدأ. بيرسونال برونومن، دي بيرسونال برونومن اللي هي الضمائر الشخصيه. معانا ايه؟ دو زي. في حاجه مهمه جدا لازم انبه عليها. شايفين كلمه بيرسونال برونومن دي؟ اول حرف ده مكتوب كلاين. كلاين اللي هو صغير. المفروض في اول الكلمه يبقى جروس. جروس اللي هو كابيتال. بيرسونال برونومن، بيرسونال برونومن لازم يكون مكتوب بالشكل ده. دي غلطة لو غلطوها في الامتحان بتنقص درجات. ليه بنقول كده؟ علشان عندنا هنا في زي، هربط لكم الكلام ده مع الضمير زي. زي اللي هي حضرتك او حضراتكم اللي هي الصيغة الرسمية لازم بتكون جروس، مكتوبة جروس. تمام، جروس كبيرة، لازم تكون مكتوبة بالشكل ده. لو هي اللي احنا محتاجينها او هنجاوب مثلا على سؤال بنستخدم فيه الصيغة دي لازم تتكتب بالشكل ده. فنركز قوي في الجروس والكلاين اللي هو الحرف يبقى كبير ولا صغير. يلا بينا نبدأ. عندنا 3 ضمائر، 3 ضمائر بس نركز فيهم. ايه دو زي. ايه اللي هو انا، ايه انا، ايه انا. دو انت، دو انت. زي اللي هي حضرتك او حضراتكم الصيغه الرسميه. بقى ايه انا، دو انت، زي حضراتكم او حضرتك. تاني، زي حضرتك حضراتكم، دو انت، ايه انا. دو انت، ايه انا، زي حضراتكم او حضرتك. لخبطتكم؟ يلا بينا نعيدهم تاني. ايه انا، دو انت، زي حضرتك او حضراتكم. 3 ضمائر بس، ده اللي احنا محتاجين نركز فيه. طيب عندنا ازاي نستخدمهم؟ يعني مثلا في جمل دلوقتي هعرفها ازاي؟ اعرف امتى استخدم ايه ولا دو ولا زي. حاجه مهمه الاول ان لازم نركز فيها، ان اي اسم هيجي ورا كوما، اي اسم وراه او قبله كوما، بمعناها ان انا بنده على حد او بكلم شخص بقول يا فلان، يا فلان. زي احمد فبقول يا احمد، يا احمد. يا احمد دي معناها دو. دو انا بكلم بقول انت اللي هي الصيغه الغير رسميه، بقول انت. دو اسم لوحده، اسم لوحده وراه كوما او قبله كوما بقول دو اللي هي انت. طيب انما هير احمد، السيد احمد، السيد احمد، كده انا بتكلم بالصيغه الرسميه. الصيغه الرسميه يعني انا محتاج زي. زي اللي هي قلنا ايه؟ الحرف يكون كبير، جروس. ما نغلطش نفس الغلطه دي، نركز. هير احمد اللي هي السيد فلان. هير احمد وراه كوما او قبله كوما يبقى السيد فلان، يعني هستخدم زي، الضمير زي اللي هو حضرتك الصيغه الرسميه. فراو سعاد. فراو سعاد زي ما قلنا اللي هي زي ما في هير للمذكر في فراو للمؤنث. ففراو سعاد، السيدة سعاد، بعديها كوما او قبلها كوما يبقى حضرتك برضو بستخدم الضمير زي، بستخدم الضمير زي. يبقى تاني انا بقول يا احمد، بنده على واحد اسمه احمد او بتكلم معاه باسمه وبقول له يا احمد، يا عبد الله، يا محمود، ووراها كوما يبقى دو. صيغه غير رسميه بقول انت، انت، دو. انما هير او فراو، هير او فراو وبعديها اسم وكوما او قبليها الكوما برضو يبقى انا بتكلم بقول حضرتك. الصيغه الرسميه، الصيغه الرسميه لازم استخدم زي. ما ينفعش اقول انت، ما ينفعش نستخدم انت مع هير احمد او فراو سعاد. يلا مثال. اول جمله معانا هير احمد وبعديها كوما، يا سيد احمد وبعديها كوما. هنا في اتش اللي هي ها. هير احمد، ها هير احمد ناقصه، نخلي بالنا، غلطه مطبعيه. هير احمد وبعديها كوما، انا بقول يا سيد احمد، بقول يا سيد فلان، يا سيد احمد في الجمله دي يبقى بعديها كوما، يعني كده بستخدم الصيغه الرسميه. فو فونن، فو فونن، فونن الفيرب فونن اللي احنا اخدناه اللي هو
يسكن، ومعانا بين قوسين ضمائر ايش ولا دو ولا زي. انا بكلم حد اكيد مش هقول ايش، مش هقول انا. نظريه الاستبعاد، نعمل استبعاد. الاسلوب ده مهم جدا وبيفيدنا واحنا بنختار ما بين اكتر من اختيار. يبقى هير احمد فو فونن ايش ما تنفعش. طب دو، احنا قلنا هير احمد وكمان في كوما يا سيد فلان، يعني الصيغه الرسميه اللي هي زي، يبقى دو ما تنفعش، يبقى زي هي الاجابه الصح. هير احمد فو فونن زي، انت ساكن فين، حضرتك ساكن فين. دي الترجمه الصحيحه بتاعتها. هيرد بيقول ich wohne in كايرو، ich wohne in كايرو. رد عليا ich wohne in كايرو. طيب هنا سلوى وكوما، سلوى وكوما واحده بقول لها يا سلوى، وكوما بعديها بنده بقول يا سلوى. اسمه ما قلتش يا فراو سلوى، بقول اسم الاول اهو بتاعها. يبقى سلوى وكوما woher kommst زي ولا ايش ولا دو. قلنا مش هتنفع ايش، يعني انا مش بكلم شخص بضمير ايش، ايش ده اللي هو انا. اوكي، فسلوى woher kommst du الاجابه الصح kommst du. woher kommst du احنا قلنا دي الصيغه الغير رسميه. سلوى الاسم وكوما مش هير او فراو، يبقى دو الصيغه الغير رسميه. ان زي هنا الصيغه الرسميه اللي هي حضرتك. انا مش بتكلم بصيغه حضرتك او بصيغه الرسميه، يبقى دو الاجابه الصح. يبقى السؤال تاني سلوى وهاكم دو، انت بتسال سلوى انت منين؟ ايش كوما اوس طنطا، انا جايه من طنطا. فو ليبن الجمله الاخيره معانا فو ليبن، وعندنا زي دو وايش. فو ليبن فراو هبه، ده سؤال. فو ليبن نقط فراو هبه، ادي الكوما جت الاول. فراو هبه، فراو هبه هنا فراو هبه يا سيده هبه، يعني كده بقول لها حضرتك، فمعنى كده دي صيغه رسميه. الصيغه الرسميه زي ما قلنا ايه؟ زي، صح، شطار جدا. الزي الصيغه الرسميه اللي هي بتبقى مكتوبه جروس، علشان في ضمائر تانية ناخدها زي برضو، بس بتبقى مكتوبه كلاين اللي هي صغيره، مش بتبقى مكتوب الحرف الزيد الاس اللي في الاول مش بيبقى كبير. فهنتعلم ده برضو مع بعض في الفيديوهات اللي جايه. فو ليبن زي فراو هبه، اين تعيشين يا فراو هبه؟ ich lebe in هرم، ich lebe in الهرم. يبقى كده تاني البرسونال برونومن معنا 3 ضمائر ich du sie. ich اللي هي انا، دو اللي هي انت، زي اللي هي حضرتك او حضراتكم اللي هي الصيغه الرسميه. يعني دلوقتي انا بتكلم مع حد صديقي مثلا او من المقربين ليا، فبقول له من دايره معارفي بقول له دو، بقول له انت. انما بكلم مع حد اكبر مني في السن، بتكلم مثلا في مكان فيه رسميه اكتر، في جامعه او في مثلا في مكان فيه اوراق رسميه رايحه جايه وكده، فبقول حضرتك، بتكلم بصيغه زي اللي هي الصيغه الرسميه. انما دو اللي هي انت بين الاصدقاء والاقارب وحد خلاص اخذنا على بعض، صيغه مش رسميه. زي الصيغه الرسميه. يبقى تاني ايه اللي هي انا، ايه انا، دو انت، زي صيغه رسميه لحضرتك او حضراتكم. دي البرسونال برونومن. لاحظت حاجه بقى في الاسئله اللي فاتت دي، ان اي سؤال منهم انا بسال بقول مثلا هير احمد فو فونن زي، الاجابه بتبقى بايه؟ فو فونن زي ايه. دايما السؤال لما دلوقتي سؤال فو فونن زي بسال حد، الاجابه دايما بايه؟ سلوى فوهير كومز دو، فوهير كومز دو، الاجابه برضو ايش؟ الاجابه برضو ايش؟ انا بسال حد بيقول انا بقول له انت جاي منين؟ بيقول لي انا جاي من المكان الفلاني. انت اسمك ايه؟ انا اسمي كذا. فدايما هتلاقي ان السؤال لما بيبقى بدو او زي، هتلاقي دايما الانتفورت اللي هي الاجابه بايش. دايما السؤال لما يبقى بدو وزي، الاجابه على طول بتبقى ايش. طبيعي جدا. نركز ان دي برضو حاجه تركايه بيتلعب بيها في الامتحان، لازم نكون فاهمين حاجه زي كده وما نلخبطش نفسنا.
اي سؤال بيقول حضرتك او انت، الاجابه على طول بتكون ich. الاجابه بتكون انا كذا على حسب السؤال يعني. طيب نكمل بعد كده الجزء اللي جاي اللي هو جراماتيك، جزء القواعد. طب احنا اخدنا الضمائر الشخصيه اللي هم الثلاثه ich du sie. يلا بقى هناخد تصريف الافعال مع الضمائر دي. دي فيرب كونجاتيون ان بريزنس، تصريف الافعال في المضارع. معانا شويه افعال هنتعلم ازاي نصرفهم مع الضمائر دي. لما انا اقول انا ich، الشكل الفعل مع ich هيبقى ازاي؟ لما اقول دو، لما اجي استخدم الضمير دو، شكل الفعل مع ضمير دو هيبقى ازاي؟ مع زي اللي هي حضرتك، شكل الفعل هيبقى معاها ازاي؟ ده اللي هنتعلمه دلوقتي. معانا افعال زي كومن ياتي، دي اللي اخذناها في الافعال قبل كده. فونن يسكن، ليبن يعيش، شبيلن يلعب، ليرنن يتعلم. طيب معانا ادي الضمائر ich ودو وزي. ich دو وزي. ich انا، دو انت، زي حضرتك او حضراتكم الصيغه الرسميه. شكل الفعل بيبقى ازاي؟ ادي ده الشكل اللي هو في المصدر مكتوب كده عندنا فوق كلهم شكل واحد: كومن، فونن، ليبن، شبيلن، ليرنن. ده شكل الفيرب في المصدر. بيحصل ايه؟ اول حاجه بنشيل الاي ان. اول حاجه علشان نصرف الفيرب صح بنشيل الاي ان، بنشيل الاي ان وتبقى معانا، يتبقى معانا اصل الفيرب او جذر الفيرب زي ما بيقولوا فيرب شتام، اصل الفيرب اللي هو كوم. مع كل ضمير بيبقى فيه نهايه مختلفه، مع كل ضمير بيبقى فيه نهايه مختلفه. احنا عندنا هنا ich بتاخد الاي، ich بتاخد الاي، يبقى ich كوما، ich كوما. حذفنا الاي ان، النهايه بتاعه الاي ان بتاعه الفيرب، وضفنا النهايه بتاعه كل ضمير زي ich كوما، ich كوما، ich كوما، انا اتي، ich كوما، ich كوما. ومع دو بقت استي، مع دو استي، اضفنا الاستي يبقى دو كومست، دو كومست، دو كومست. يبقى تاني ich بتاخد ايه يبقى ich كوما، دو بتاخد الاستي يبقى دو كومست. مع زي بقى اللي هي الصيغه الرسميه حضرتك، الفيرب يفضل بيرجع زي ما هو كومن، بنرجع الاي ان زي ما هي. يبقى هو شكل الفيرب في مع زي اللي هي حضرتك او حضراتكم الصيغه الرسميه هو الشكل في المصدر، هو الشكل بتاع المصدر. يبقى تاني ich بتاخد الايه، يبقى النهايه بتاعت الايه ايه، الفيرب انه نهايه الفعل مع ich ايه، ich كوما، du kommst، sie kommen ان، sie kommen، du kommst، ich komme. طيب فيرب تاني، نأكد فيرب تاني فونن، فونن. اول حاجه قلنا بنعمل ايه؟ بنشيل الاي ان، بنشيل الايه؟ الاي ان. يتفضل معانا ايه؟ اصل الفعل، بيتفضل معانا اصل الفعل اللي هو فون، فون. بعد كده مع كل ضمير بضيف النهايه الخاصه بيه. ايش النهايه بتاعت ايش؟ ايه، حرف الايه، يبقى ايش فون، ايش فون، ايش فون، ايش فون. طيب مع دو، يلا فكروا معايا، مع دو النهايه بتاعتها ايه؟ اس تي، اس تي النهايه مع دو، يبقى دو فونست، دو فونست. نشوف كده، دو فونست، دو فونست، اس تي دو فونست. طيب مع زي الفيرب فونن، مع زي اللي هي حضرتك او حضراتكم، يبقى شكله ايه؟ بالظبط هو نفس الشكل بتاع المصدر، فونن بيتضاف زي ما هو مع ضمير زي، يبقى زي فونن، زي فونن، زي فونن، فونن نفس الشكل هو. ليبن، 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 نشيل الاي ان، يتفضل معانا الثلاث حروف دول اللي هم اصل الفعل. ich lebe، ضفت النهايه بتاعت الضمير اللي معايا اللي هو مع ich اللي هي الايه، يبقى ich lebe، ich lebe. du lebst، du lebst، du lebst، ist sie leben، sie leben هو
الفعل. spielen نفس الفكرة. ich spiele du spielst sie spielen. ich spiele du spielst sie spielen. آخر فيرب معانا اللي هو lernen. يلا مين بقى هيقول لي تصريف lernen مع ich هيكون ازاي؟ ich هيبقى بالظبط ich lerne مع دو است في النهايه يبقى دو lernst مع زي هو نفس الفعل في المصدر بيتضاف مع زي يبقى زي lernen. نشوف كده. ich lerne الاي بس. دو lernst ضفنا الاست. زي lernen نفس شكل الفعل في المصدر. وده هو شكل تصريف الافعال مع الثلاث ضمائر اللي احنا اخدناهم، وهم دول اللي احنا محتاجين نركز فيهم قوي الفتره دي، علشان بعد كده هنضيف باقي الضمائر، بس طبعا قدام مش دلوقتي. فاحنا نركز دلوقتي في اللي احنا اخدناه لغايه دلوقتي، الثلاث ضمائر ich du sie. ich انا دو انت زي حضرتك وحضراتكم، معاهم التصريف بتاعهم. ich بتاخد ايه، دو بتاخد الاست، وزي بيفضل الفيرب في المصدر زي ما هو باضافه الان في النهايه. يلا بينا نكمل. اللي اخدناه بقى في السلايد اللي فات كان تصريف الافعال، القاعده الاساسيه اللي احنا هنمشي عليها مع طبعا معظم الافعال. في بعض بقى الافعال اللي بيبقى ليها شكل خاص، مع الضمائر واحنا بنصرفهم. زي ايه؟ احنا معانا النهارده مثال بسيط من الافعال زي هايسن، ومعانا زين وهابن. زين فيرب يكون، هابن فيرب يملك، ومعانا ich du sie اللي هم الثلاث ضمائر بتوعنا اللي احنا اللي اتعلمناهم في الفيديو ده. ich انا، دو انت، زي حضرتك حضراتكم، الصيغه الرسميه. هنشوف شكل الافعال دي هيت زي اللي احنا اخدناه، زي اللي احنا اتعلمناه لسه دلوقتي، ولا هيختلف؟ يلا بينا. فيرب هايسن اللي هو يدعى. ايه الاختلاف في فيرب هايسن؟ احنا متعودين ايش بتاخد الايه، النهايه بتاعت الفيرب ايه. الفكره بقى مع دو هنا قلنا بناخد اس تي، النهايه بتاعتها بتبقى اس تي، نهايه الفيرب شكل الفيرب. مع دو التصريف بتاعه بياخد اس تي في النهايه. فيرب هايسن هنا انتوا شايفين اللي هتقول ايه هير ازاي؟ هير هنا انت هنا ضايف تي بس مش ضايف اس تي. اقول لك يا حبيبي ما الحرف ده اسمه ايه؟ احنا خدناه في الحروف اللي هو الشرفس اس او الاس ست. مش قلت لك الحرف اللي هو ده الشكل ده اصلا يساوي اس اللي دبل اس، 2 اس ورا بعض، فهضيف اس ثالثه ليه؟ بالمنطق هضيف اس ثالثه ليه؟ فهم كده التصريف بتاع فيرب هايسن او اي فعل زي هايسن كده هتلاقيه واخد التي بس، لان بالفعل الفيرب نفسه فيه اس. الفيرب نفسه اللي هي الشرفس اس دي هيت اللي بينتهي عندها جذر الفعل اس، فمش هضيف اس ثالثه، فهي تبقى دو هايست هنضيف التي بس مش اكتر. فهو ده الاختلاف مع فيرب هايسن، هو ده الاختلاف. مع دو بضيف تي بس مش اس تي، يبقى دو هايست انت تدعى. زي هايسن زي حضرتك، زي هايسن نفس الفيرب نفس الشكل مع اللي هو في المصدر، هو مع زي مع الضمير زي مع اضافه الاي ان يبقى نفس الشكل بالظبط. زي هايسن من غير اي تغيير. التغيير الوحيد زي ما قلنا وناخد بالنا منه مع دو مع الضمير دو. يبقى ich heiße انا ادعى، ich heiße عبد الموجود، du heißt sie heißen حضرتك او حضراتكم sie heißen. معانا بقى هابن وزين.
دول زي ما بنقول ابطال الفيديو النهارده. فيرب زين اللي هو يكون، وفيرب هابن اللي هو يملك. شكلهم ايه مع الثلاث ضمائر اللي احنا اخدناهم؟ مع ايش بتبقى بن، ايش بن، ايش بن. شفتوا شكل الفيرب اصلا زين بقى شكله عامل ايه؟ بن، مختلف تماما. فده يتحفظ زي ما هو، الافعال دي تتحفظ زي ما هي كده بالظبط. ich bin ich bin ich bin انا اكون ich bin انا اكون. du bist du bist du bist انت تكون du bist انت تكون du bist انت تكون. ich bin انا اكون du bist انت تكون. sie sind sie sind حضرتك او حضراتكم sie sind sie sind sie sind. بقى ich bin du bist sie sind. ich bin du bist sie sind. ده شكل الفيرب زين اللي هو يكون. لازم يتحفظ بالشكل ده، لازم يتحفظ بالشكل ده. انا بكررها كتير جدا ان هو ده مش التصريف العادي اللي احنا تعودنا عليه مع باقي الافعال اللي احنا اخدناهم، لا ده شكل خاص بالفيرب ده لازم يتحفظ كده. طب فيرب هابن نفس الفكره. فيرب هابن مع ايش بيبقى ايش هابه العادي، التصريف العادي بتاعنا اللي احنا عارفينه، بس مع دو، مع دو وزي، مع دو وزي يختلف التصريف بتاعه. مع دو هيبقى هسه هنا في غلطه على فكره يا جماعه. الفيرب اللي هو هابن زي ما اتعودنا مع زي، مع زي الفيرب هو في المصدر، الفيرب هو في المصدر. انما مع دو بقت دو هاست، دو هاست انت تملك، دو هاست. ich habe انا املك، ich habe ich habe. du hast du hast. sie haben sie haben sie haben. تاني verb sein، verb sein فعل يكون. يبقى ich bin ich bin du bist sie sind. ich bin du bist sie sind. verb haben الفعل يملك، verb haben. ich habe ich habe. du hast du hast. sie haben sie haben. ماك الفيرب هايسن، ان الفعل هايسن مدو زي ما قلنا، مدو هنا كده الضمير دو اللي هو انت. نمت تي اللي هو ياخذ تي شتات اس تي، بياخذ النهايه تي بدل الاس تي. زي ما قلنا وشرحنا ليه اخذنا تي، بس علشان اصلا الشرفس اس دي هي اس اس، فبينفع يكون 3 اس ورا بعض. فنخلي بالنا من حاجه زي كده. واي فعل نفس الطريقه هناخده مع بعض ان شاء الله يتحفظ بالشكل ده. زين وهابن يتحفظوا زي ما هم كده. زين وهابن اهم فعلين لازم اي حد بهدف تعليم اللغه الالمانيه، وبالنسبه ليكم طلبه اولى ثانوي لازم نحفظ الفعلين دول، مهمين جدا جدا ان احنا نستخدمهم كتير جدا ومبني عليهم حاجات كتير قوي في المنهج. واخدنا تصريف الافعال مع الثلاث ضمائر دول، التصريف العادي هابن وزين. هناخد بقى حاجة مهمة جدا جديدة، الزيش فورشتلن. الزيش فورشتلن تعريف بالنفس، التعريف بالنفس. أول حاجة تعريف بالنفس اللي هي النعمة اللي هنتعلمها مع بعض. النعمة الاسم. أول حاجة هتقولها اسمك، بعد ما تقول هلو أو جوتن تاج أو أي حاجة أنت هتقولها بتقول اسمك، فدي أول حاجة لازم نتعلمها. طيب du fragst nach dem Namen بالصيغة الفورمال اللي هي الصيغة الرسمية، يعني انت بتسأل عن الاسم بالشكل ده. ادي الفراغة وادي الانتفورت، السؤال والإجابة. أول سؤال معانا في هايسن زي، في هايسن زي. فيرب هايسن اللي لسه واخدين التصريف بتاعه. في هايسن زي ده شكل السؤال. في هايسن زي انت اسمك ايه؟ في هايسن زي او حضرتك اسمك ايه؟ في هايسن زي. زي شوفوا مكتوب اهي جروس، الحرف الاس اهو مكتوب كبير، ففي هايسن زي ده الصيغه الرسميه. الاجابه ich heiße تيمو، ich heiße تيمو، ich heiße عبد الموجود انور. في هايسن زي
Ich heiße عبد الموجود أنور. Wie heißen Sie؟ Ich heiße عبد الموجود. ده أول سؤال. السؤال الثاني wer sind Sie؟ wer sind Sie؟ wer sind Sie؟ wer sind Sie؟ الضمير Sie زي ما قلنا الاس groß صيغة رسمية. ده ايه ده؟ sind اللي هو verb sein. verb sein مع Sie يبقى Sie sind. لو نفتكر يبقى wer sind Sie؟ wer sind Sie؟ من تكون؟ حضرتك مين؟ حضرتك مين؟ wer sind Sie؟ الإجابة ich bin. ich bin وأقول اسمي. ich bin وأقول اسمي. ich bin عبد الموجود. ich bin عبد الموجود أنور. يبقى ich heiße كان السؤال بتاعها wie heißen Sie؟ ادي الإجابة ich heiße وأقول اسمي. wer sind Sie؟ من تكون؟ حضرتك تكون مين؟ wer sind Sie؟ ich bin وأقول اسمي. طب آخر صيغة معانا أو ثالث صيغة معانا wie ist Ihr Name؟ wie ist Ihr Name؟ اسم حضرتك إيه؟ wie ist Ihr Name؟ Name اللي هو الاسم. wie ist Ihr Name؟ mein Name ist أحمد جاد. mein Name ist أحمد جاد. wie ist Ihr Name؟ اسم حضرتك إيه؟ Name اللي هو الاسم. Ihr اللي هو الاسم بتاع حضرتك. Ihr برضو دي الصيغة الرسمية نحفظها زي ما هي كده، والتفصيل هتيجي بعدين. هنعرف كل حاجة وكل كلمة جت ليه بالشكل ده. ف wie ist Ihr Name اللي هو اسم حضرتك إيه؟ mein Name اسمي. mein ده ضمير الملكية. mein Name اسمي أنا. mein Name ist أحمد جاد. أنا اسمي أحمد جاد. طب ليه هنا مكتوبة كتبت الاسم كامل؟ لأن دايما الشكل ده بيبقى شكل رسمي أكتر، فالإجابة بتكون بالاسم الكامل دايما. نخلي بالنا من حاجة زي كده. فدول الثلاث صيغ عن السؤال عن الاسم. wie heißen Sie؟ wer sind Sie؟ wie ist Ihr Name؟ الإجابة بتاعتهم على wie heißen Sie ich heiße. ich heiße وأقول الاسم. wer sind Sie؟ وأقول ich bin verb sein يكون ich bin وأقول اسمي. wie ist Ihr Name؟ اسم حضرتك إيه؟ mein Name ist وأقول الاسم. mein Name ist وأقول الاسم. طيب ده كانت الصيغة دول، يعني الثلاث أسئلة دول كانوا الصيغة الرسمية. الصيغة الرسمية اللي احنا بنستخدم فيها زي صيغة رسمية اللي هي حضرتك أو حضراتكم. طيب في صيغة بقى لإنفورميل اللي أنا بقول أنت اللي هي مع دو. إيه هي؟ زي ما احنا شايفين كده du fragst nach dem Namen informell بالصيغة الغير رسمية. الفراغة هنلاحظ هنا كده من قبل ما أعمل أي حاجة إن الإجابات هي الإجابة هي واحدة. اللي بيتغير بس شكل السؤال. اللي بيتغير شكل السؤال، يعني بستخدم دو بدل زي بس كده. يلا نشوف. wie heißt du؟ wie heißt du؟ wie heißt du؟ ده شكل الفيرب heißen مع الضمير دو زي ما اتعلمنا. wie heißt du آخرها ت علشان الشارفس اس هي اس اصلا. ففي heißt du ده شكل السؤال مع دو. wie heißt du ich heiße تيمو. ich heiße عبد الموجود. wie heißt du ich heiße عبد الموجود. الإجابة واحدة زي wie heißen Sie ich heiße عبد الموجود. هي wer bist du؟ wer bist du؟ من تكون؟ wer bist du؟ du معاها bist التصريف بتاع زين مع دو بيست. لو تفتكروا دو بيست هنا شكل السؤال wer bist du ده شكل السؤال wer bist du من تكون أنت. wer bist du ich bin وأقول الاسم. ich bin وأقول الاسم. wie ist dein Name؟ wie ist dein Name؟ wie ist dein Name؟ السؤال اللي فات اللي هو الصيغة الرسمية كانت ihr Name. ihr Name. dein هنا اللي هي مع دو الضمير الملكية مع دو اللي هو اسمك انت. اسمك انت ايه؟ wie ist dein Name؟ زي ما قلنا هنشرح كل ده بعدين نحفظها زي ما هي كده. wie ist dein Name؟ mein Name ist واقول برضو الاسم.
يبقى الاجابات واحده هي مع كل الاسئله، سواء صيغه رسميه او غير رسميه. طبعا في الصيغه الرسميه اكتر ان احنا واحنا بنجاوب بنقول اسمنا بالكامل. Wie heißen Sie? Ich heiße عبد الموجود انور. Wer sind Sie? Ich bin عبد الموجود انور. Wie ist Ihr Name? Mein Name ist عبد الموجود انور. ده الافضل. بس احنا نبقى عارفين ان الاجابات ich heiße, ich bin, mein Name ist هي الاجابه واحده، واقول اسمي بعد كده، سواء كنا بنستخدم الصيغه الرسميه او الصيغه الغير رسميه. يبقى تاني ادي الصيغه الرسميه واحنا بنتكلم عن النامه sich vorstellen، بعرف نفسي. دي الصيغه الرسميه اللي هي فورمال. فورمال يعني صيغه رسميه. Wie heißen Sie? Ich heiße، بقول اسمي. Wer sind Sie? Ich bin، واقول الاسم. Wie ist Ihr Name? Mein Name ist، واقول الاسم. الصيغه الانفورمال بتبقى Wie heißt du? Ich heiße، نفس الاجابه. Wer bist du? Ich bin، نفس الاجابه. Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Mein Name ist، نفس برضو الإجابة، وأقول اسمي. معانا هنا ديالوج اللي هي Gespräch، زي ما قلنا ديالوج أو Gespräch اللي هي محادثة بسيطة بين اتنين محتاجين إن احنا نجاوب أو نكمل مكان النقط. بيتكلم بيقول Entschuldigung ونقط Sie. يا ترى هو قال إيه قبل زي؟ ونلاحظ زي جروس، يعني هو كده بيتكلم بالصيغه الرسميه. وهنا علامه استفهام، يعني ده سؤال. دي حاجات لازم اخد بالي منها وانا بجاوب على سؤال من الاسئله اللي زي كده. يبقى هو قال انشولديجونج معذره ونقط زي وبيسال، يعني معناها ان هو بيسال هنا. طيب الشخص الثاني الطرف الثاني قال ايه؟ Ich heiße Monika Huber. Ich heiße Monika Huber. verb heißen اللي هو يدعى. السؤال كده بالمنطق هيكون ايه بالظبط؟ Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ich heiße Monika Huber. هي جاوبت باسمها كمان الكامل، بمعنى كده ان هي في كده صيغه رسميه بين الطرفين. يبقى Wie heißen Sie? Ich heiße Monika Huber. Und wer نقط وعلامة استفهام. سألت هي بقى، سألت مونيكا هنا، سألت الطرف الأول، راح قايل Ich bin أندرياس سيلينسكي. أنا طبعا قاصد إن أنا أذكر الأسامي الألمانية دي أو الأسامي المختلفة دي عشان تتعودوا عليها، إن في أسامي تبقى صعبة وفي ناس كتير جدا للأسف طلبة مش متعودين على الأسامي دي، فبساعات في الامتحان بيفتكروا إن الأسامي دي كلمات وبيقعدوا يدوروا على إجابة على أساس إن هي دي كلمة مش اسم واحد. فنخلي بالنا يا جماعة، ده اسم واحد بيقول اسمه، فدي مش كلمات وندور على معانيها والكلام ده والأداة بتاعتها. نخلي بالنا من النقطة دي مهمة جدا. فده اسم واحد، نتعود على الأسامي الغريبة دي مع بعض. فهي قالت له أنا اسمي كذا und wer نقط وعلامة الاستفهام، راح هو رادد ich bin. احنا عارفين قلنا ich bin السؤال بتاعها بيكون wer sind Sie أو wer bist du. wer sind Sie أو wer bist du. طب هنا هنستخدم أنهي واحدة فيهم؟ بالظبط هنستخدم الصيغة الرسمية، إن هي بادئة صيغة رسمية، بادئة صيغة رسمية، وهي قالت اسمها بالكامل وهو رد قال برضو اسمه بالكامل في صيغة رسمية بين الاثنين زي ما قلنا من البداية. يبقى wer sind Sie. نكتب الاس groß، نركز فيها قوي. طيب تاني واحدة معانا هنا Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Mein نقط. Guten Tag. Mein وراح سايب النقط. يا ترى قال ايه؟ البي هنا الطرف الثاني ب
نقط freut mich تشرفنا. freut mich تشرفنا. تشرفنا freut mich تشرفنا. يبقى هو هنا جوتن تاج ماين وراح قال. ممكن تفتكروا هيكون قال ايه بالمنطق كده؟ انت مثلا بتتكلم مع واحد وقال لك جوتن تاج جوتن مورجن صباح الخير، انا اسمي كذا، انا اسمي كذا، فانت بتقول له تشرفنا. جوتن تاج ماين نام است. ماين نام است عبد الموجود. جوتن تاج ماين نام است عبد الموجود. طبعا هترد عليه الاول التحيه، هتقول له جوتن تاج فرويت ميش تشرفنا. ich heiße وهتقول له اسمك. يبقى اهي تاني جوتن تاج ماين نام است. هنقول عبده علشان عبد الموجود اسم كبير ما فيش وقت ان احنا نكتبه، فنقول عبده. جوتن تاج ماين نام است عبده. الطرف الثاني اكيد هيرد عليه التحيه الاول، هيقول له جوتن تاج. شفت الموضوع بسيط يا جماعه، سهل جدا. الجمل اللي فوق انا بعيد استخدامها. جوتن تاج ماين نام است عبده. انا ليه قلت ان هو قال الاسم؟ ان هو قال تشرفنا، فطبيعي بتكلم مع واحد وقال لي تشرفنا، انا بقول له اسمي. قلت له السلام عليكم انا اسمي كذا كذا، فيقول له تشرفنا. عليكم السلام الاول، انا تشرفنا وانا اسمي كذا. يبقى جوتن تاج ماين نام است عبده. ردد عليا جوتن تاج freut mich ich heiße او ich bin. نقدر نقول هنا ich مع ich معانا اتنين اجابتين نقدر نقولهم. ich heiße واقول اسمي، او ich bin واقول اسمي. ich heiße ich bin. وبكده نكون خلصنا الجزء بتاع الديالوج اللي هي المحادثة بين اتنين على اللي احنا اخدناه واللي فات. ايه اللي احنا اخدناه؟ اللي هو التعريف بالنفس، عن الاسم، ازاي اسال عن الاسم بالصيغتين الرسميه والغير رسميه، والاجابه عليهم ازاي برضو. ايه بونج اللي هو تدريب احنا بقى هنتدرب على الحاجات اللي احنا اخدناها دي. احنا اتدربنا عن طريق ديالوج، محادثه بسيطه قصيره بين اتنين، وعملنا اكمل الفراغات. لازم نتدرب على انواع كتيره جدا من الاسئله علشان بحيث نكون متمكنين من الجزئيه اللي احنا بنشرحها، متمكنين من الحته اللي احنا بنذاكرها. تعودنا على كل الاشكال بتاعه الاسئله، بحيث لما يجي لنا اي شكل من الاسئله دي في الامتحان احنا خلاص عارفين متعودين عليه وعارفين نجاوب عليه صح بشكل سليم. طيب ايبونج اللي هو تدريب، الكلمه دي يعني تدريب. معانا اول سؤال في ونقط Wie ist bist sind dein Name. ده شكل السؤال، اللي ياخد باله ده شكل سؤال احنا لسه واخدينه دلوقتي. ف wie dein Name كان ايه؟ كان wie ist dein Name wie bist dein Name wie sind dein Name. احنا اول حاجه الاسلوب الاستبعاد اللي احنا متعودين عليه، احنا ما خدناش حاجه اسمها wie sind dein Name، ما فيش كده. وما خدناش حاجه برضو اسمها wie bist dein Name. يتبقى معانا ist. Wie ist dein Name اللي هو اسمك ايه؟ Wie ist dein Name. Wie ist dein Name. Mein Name ist هاني، دي الإجابة بتاعته. Mein Name ist هاني. Mein Name ist هاني، فأكيد السؤال هيكون Wie ist dein Name. Wie ist dein Name. طيب تاني سؤال. Wie ist ولا bist ولا sind ihr Name. Wie ist bist sind ihr Name. هنا mein Name ist Klaus، هو برضو بيجاوب بيقول أنا اسمي كلاوس. يا ترى هناخد إيه؟ ist bist sind. شكل السؤال هنا يبقى إزاي؟ اللي اتعود أو اللي حفظ الأسئلة هيقدر يجاوب بسهولة جدا. هي نفس الشكل، إن إحنا قلنا Wie ist ihr Name أو Wie ist dein Name. Wie ist ihr Name أو Wie ist dein Name، الاتنين واحد.
بياخدوا ist wie ist ihr Name wie ist dein Name. ده شكل السؤال. wie ist dein Name wie ist ihr Name. اللي كان بيتغير هنا dein وإير، داين وإير بس في الصيغتين اللي هي الغير رسمية والرسمية. wie ist ihr Name دي الصيغة الرسمية، wie ist dein Name دي الصيغة الغير رسمية. الإجابة واحدة mein Name ist وأقول الاسم. طيب 3 mein Name نقط سمير. mein Name نقط سمير. اللي مركز هيجاوب على طول بسرعة mein Name ist. احنا لسه قايلينها اهو. mein Name ist هي جملة على بعضيها. احنا بنتعود يا جماعة التركيب على بعض شكلها ازاي؟ هي كده بتتحفظ الشكل ده، بعد كده هنعرف نفصصها كل حاجة ليه جت بالشكل ده. يبقى mein Name ist سمير، أنا اسمي سمير. mein Name ist عبد الموجود، أنا اسمي عبد الموجود. 4 wie alt بعد كده ist bist sind bin. في 4 اختيارات وبعد كده كمالة السؤال wie alt نقط دو وعلامة استفهام. هتقول لي هنا احنا ما خدناش السؤال ده، انا مش فاهم يعني ايه السؤال. مش وقت ان احنا نفهم السؤال، احنا دلوقتي بنتعود على حاجة معينة. هو دلوقتي ده عرفنا ان هو ده سؤال ومعاه ضمير دو. شكل الفعل مع الضمير ده ايه؟ هو ده اللي انت تركز فيه. تعرف معنى السؤال ده بعدين، انما دلوقتي احنا في شكل الفيرب. احنا التصريف بتاع الفعل ده مع الضمير دو انهي واحد؟ وكل الافعال كل التصريفات دي بتاعه ضمير ايه؟ زين، فيرب زين. فاحنا اخذنا فيرب زين مع ايش ودو وزي. ايش بن دو بيست وزي زند. فهنا السؤال في الت ودو وعلامه استفهام، يبقى احنا عايزين مع دو. دو هيبقى بيست، دو بيست. في الت بيست دو، في الت بيست دو. ومعنى السؤال انت عمرك قد ايه؟ فرد قال 15. فهتلاقونا حتى مش كاتب الاجابه الكامله لان احنا مش مركزين. انا مش مركز معاكم ان انتوا تعرفوا معنى السؤال دلوقتي، على قد ما احنا نتعود بالمنطق كده بشكل السؤال نقدر نجاوب صح. نقدر نجاوب صح، لان احنا اكيد مثلا في الامتحان ممكن تقابلنا جمل احنا ما شفناهاش قبل كده، حاجه جديده علينا. فازاي نجاوب عليها؟ بشويه التركات اللي احنا بنقولها. ادي عندنا علامه استفهام والضمير دو وشويه اختيارات. عارفين ان الاختيارات دي هي التصريف بتاع فيرب زين. فدو بياخد انهي تصريف؟ بيست. اروح مختار بيست وانا مغمض. يبقى في الت بيست دو، في الت بيست دو. انت سنك كام؟ يلا اللي بعده. في الت نفس السؤال، في الت بس هنا مع زي علامة استفهام يعني سؤال، وزي جروس اللي هي الصيغة الرسمية حضرتك وحضراتكم. يبقى في الت است بيست زند. ما هو اللي هيجاوب غير زند ده يعني ما مش عارفين انا ممكن اعمل فيه ايه. ما احنا قلنا زين فيرب زين مع ايش تبقى بن، مع دو تبقى بيست، مع زي اللي هي الصيغه الرسميه زند. يبقى نختار زند. في الت زين زي، في الت زين زي. دي 6 مش 7 ودي 7 مش 8. تمام. يبقى في وبين اختيارات است بيست بن زند ودو. واحنا مغمضين هنعمل ايه؟ دو معاها ايه؟ بيست. مش هبص على باقي الاجابات اصلا. دو معاها بيست على طول. فا بيست دو، فا بيست دو ده شكل السؤال. فا بيست دو اللي احنا متعودين عليه. يبقى قال لك تيمو، ich bin تيمو، وده mein Name ist تيمو، او ich heiße تيمو. زي ما قلنا ممكن نجاوب اي اجابه، بس الافضل ان احنا السؤال لو هو مثلا فا بيست دو تقول ich bin، ich bin اللي هو استخدم فيرب زين يكون، اروح رادد برضو بنفس الفيرب. يبقى ايه؟ فا بيست دو ich bin علي، ich bin احمد، ich bin عبد الموجود. اخر حاجه فا ist bist sind sie. نفس الفكره، زي بيستخدم الضمير زي اللي هو حضرتك حضراتكم الصيغه الرسميه. وحتى الاجابه هنا الاجابه بالاسم الكامل.
كلارا فيشر. هنا مثلا السؤال، الاجابه على السؤال ده كلارا فيشر، الاسم كامل. فاذا قلنا لما نركز في حاجه زي كده، التريكات البسيطه دي، هو بجاوب بالاسم الكامل، يعني دي حاجه رسميه. فاحنا كده كده اصلا الضمير معانا اللي هو زي حضرتك. لو حد ممكن معلش ما كانش نايم ومش شايف، لو شاف الاسم كامل يبقى يفكر شويه ان هي ممكن تكون صيغه رسميه، ما هيربط ان هو الضمير ده اصلا ده زي، ده الهير قال زي، ده اللي هو الصيغه الرسميه اللي هي حضرتك وحضراتكم. يبقى زي مع فيرب زين بتاخد زند. wer sind sie wer sind sie wer sind sie هي الاجابه الصح. كده احنا خلصنا الاسئله. نتعود، ده شكل تاني من الاسئله. زي ما قلنا احنا خلاص اخذنا الموضوع في شكل محادثه، اتعودنا ازاي نجاوب. ده شكل تاني ما بين اختيارات، نختار الصح، نركز شويه، وان شاء الله مع الوقت هنتعود على الحل بتاع كل الاسئله، بحيث ان تتقفل النتيجه بتاعتك في الامتحان. شكرا جدا ليكم، واستنونا ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. الماني برواقه، مفيش ابسط ولا اروق من كده. اشطر اب، تعليمك بقى اشطر.